الاوبل كورسا الخوت هبلت العالم، هبلت مول الطوموبيل، هبلت الحرايفيه، هبلت ال mécanicien، ال électricien. فيها واحد ال défaut خوتي اللي عجيب، تبعوا معايا ال défaut كي داير. خويا العزيز، هاد الطوموبيل كتكون غادي، انا نشرح لكم شوية ال défaut. كتكون غادية مزيان في امان الله، ضربه وحده طق، الطوموبيل كتجي ساكته، يبقى يضرب والو، ما تبغيش démarrer له. كما كتشوفوا دروك انا عندي هنايا، ها انت شوف، والو، ها ما كتضربش، تضرب من ال démarreur ما ديماريش، تدفعها ما ديماريش. كي تولي لها خويا الكانه، تولي الطوموبيل démarrer معاك عادي، تمشى بها عادي، تضرب لك في شي secousse ولا تجي ساكته الطوموبيل. بدلوا البومبا، les injecteurs، l'installation تاع الكابليات تاع الموتور، رونوها. المهم الطوموبيل انا جاب لي السيد مرونة. خويا العزيز، نوريك ال défaut فين كاين برحمة الوالدين. وقبل ما نوريك ال défaut فين كاين، abonner القناه، دير like ودير j'aime وخلي شي تعليق زوين تحفيزي ليا انا باش تشجعني. واهم حاجة خويا، حركة ال explore، دير اعاده النشر للفيديو باش ما تستافدش بوحدك. يلا تبع اخويا معايا la vidéo. هيا خويا، راك تشوفها، راه الطوموبيله marche. شوف هاد la masse هذا ديال ال calculateur، ها هو la masse، هذا هو اللي هي ال calculateur عندها هنا، هذا هو la masse ديال ال calculateur. شوف اخويا العزيز، شوف ها ها، شفت ال défaut فين كاين؟ هاد الحديدة هادي مرخوفه، ما زيروهاش، ملي كتضرب في شي secousse اخويا كتقطعها. انت شوف ال défaut كي داير انت خويا العزيز. مع العلم ان راه دروك هي كي تسرح تولي démarrer من هنا عادي، غير انت تضرب الطرق الطوموبيل تنوض. منين ما تبغيش تنوض، والله ما تنوض، واخا تجرها تدفعها، ما تخلي ما دير لها والو. هيا دروك شو، منين نحرك داك الاخر هيا démarrer normal. هانت هانت اخويا، شوف شو، حلوا لها installation، حلوا لها الزبل، كلشي. انا جابها لي مرونة هاد اللوطو، كلشي فيها مفركش. ها انت ها ها الموتور كيديرها، غير كنحركها. يلا اخويا العزيز، الى عجبك la vidéo ما تنساش j'aime، like وال partage الاخوان لهاد la vidéo باش يستافدوا الناس.